حبيتك. اقول لك جوا. شنو جوا؟ غير تفتهم انت شنو عندك. جوا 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 جوا. اقول لك دور علي، دور علي، دور علي، هو كل شيء موجود جوا، موجود جوا. اقول لك ما عندك جوا، شلون اجيب لك اثنين وياك جوا؟ اتخذ من تخلص حاسب وياك. اقول لك تعال، اقول لك انت مو ملتهب النت وتارك رزقك. شلون بالله؟ عارف النت على مود رزقي؟ رزقي يجيني يعني، غيرك وامثالك مقاوي وشنو يوم مخلص. امثالك اللاقات احنا، غيرك وامثالك ما تستحي ما تخجل. اقول لك اريد نصمون بل جو عندك. اي موجود جو. ويا من جاي تحكي؟ مالك شو؟ اقول لك حش خذ. هاي ستارات انسان قديم يعني. انسان قديم؟ شنو انسان قديم؟ انسان قديم جاي نشترك بالفيس بالسناب. انت شنو انت؟ يا يعرفك، هاي محمد عرفك وابو كاون يعرفك، من يعرفك انت؟ بس فوق شوف انسان انسان لا لا انسان جديد. اقول لك انت اريد اشتري انا. ادخل انت حرامات يعني تارك رزقك وتحشي ويا صفيه ويا لا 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 يا صفيه، يا صفيه مواقع التواصل، مواقع التواصل، فيس وانستغرام ويتشات وواتساب وتليجرام، عوفن على مودك انت والمحل. مو من الصبح لليل، ساعة ساعتين رفع عن نفسك. طيب اخذ شغلتك ولا تدوخني، وكلش ترى مزاجي متعكر، مطلعيني من ثلاث جروبات، انا اطلع من ثلاث جروبات غايب. روح منا، روح منا، روح منا، وخليني شوية مرتاح. هذا شنو؟ ماكو. باوع له، باوع له، هذا انا ايش علي؟ خدر ويريد يصير.